مولودة، ونجوع تطرح وخيل وبل، ونجوع تطرح وخيل وبل، هو بيرق ضبح برعوده، هو بيرق ضبح برعوده، والبارود والجحفة وهدير جمل، والبارود والجحفة وهدير جمل، كل عام ليها عودة علي وطن ما ينطاع للمحتل، كل عام ليها عودة علي وطن ما ينطاع للمحتل. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا وبالشودة، والقفلة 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 تنس ديار الهادي. قصيدة فلانة قطعت ليل، قصيدة فلانة قطعت ليل، قصيدة فلانة وين الثانة غطاه جناب السلطانة قطعت ليل، قصيدة فلانة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصل اللهم وسلم وبارك على الحبيب المصطفى وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه. مرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات السلسلة. كانت حلقة السلطانة في الموسم الرابع على لون من ألوان الموروث الشعبي المعروف بالغبيني، بصوت وأداء أخونا الحسين ضيف الله البعباع، قطعة ليل غثيث فلانة وين الثانة غطاه جناب السلطانة. قطعت ليل، قصيدة فلانة قطعت ليل، قصيدة فلانة وين الثانة غطاه جناب السلطانة قطعت ليل، قصيدة فلانة. ونعود لكم مرة أخرى بالغبيني، وهو لون من ألوان الطق اشتهرت به المنطقة الوسطى، ويقدمه لكم مرة أخرى أخونا الحسين ضيف الله البعباع. نتمنى أن ينال استحسانكم، وحتى نلتقي غدا إن شاء الله، استودعتكم الله. قصيدة النجهة قطعت ليل، قصيدة النجهة قطعت ليل، قصيدة النجهة لونها من لون حوايجها، نخاف نسميها نعرجها، عين الهام اللي في شطانة قالت للشاعر في وجهه دونك هات ولا عودانا قطعت ليل. وهي ماشية جر في جر، وهي ماشية جر في جر، وعيونها عيون جازي، وهي صوبها غر في غر، وهي صوبها غر في غر، غازي وظالم ونازي. وغيابها مر في مر، وغيابها مر في مر، قديش جات الورازي. جري بشواش تعالي ونجري بشواش تعالي ونجري بشواش، الخاطر شاش تكلم لا خف ولا طاش، تعالي ونجري بشواش تعالي ونجري بشواش تعالي ونجري بشواش، الخاطر شاش تكلم لا خف ولا طاش، تعالي ونجري بشواش تعالي ونجري بشواش. الخاطر شاش تكلم لا خف ولا طاش تعالي وندري. جري يا لاي تعالي ونجري يا لاي تعالي ونجري يا لاي انتي داي وتجري عدواي مع نوم غلاب الهواي وهو هتراش حكا جرحك في الجوجي ناش عيوني في الماشي والجاي نزيد غشاش يا زولك طول ما جاش تعالي ونجري بشواش تعالي ونجري بشواش تعالي ونجري بشواش الخاطر شاش تكلم لا خف ولا طاش تعالي ونجري. دوبك مسي مس تعالي دوبك مسي مس تعالي دوبك مسي مس مع خطواتك الارض تحس وفيها كيف الناس نفس وفيها عاشق طامي يرجع فرش راشك من العمره في الشوق يدس وما عنداش غلا غيرك ساكن في الجيش تعالي ونجري بشواش تعالي ونجري بشواش تعالي ونجري بشواش الخاطر شاش تكلم لا خف ولا طاش تعالي ونجري. دوبك جري جر تعالي دوبك جري جر تعالي دوبك جري جر زيارة لا حر ولا شر جميلة والخرطوم ما غر وسود رماشر من فيا صلياتك داشونا عارف روحي ننضر نريح بلاش ما جاني منك لنعاش تعالي ونجري بشواش تعالي ونجري بشواش تعالي ونجري بشواش الخاطر شاش تكلم لا خف ولا طاش تعالي ونجري. جري بشويش تعالي ونجري بشويش تعالي ونجري بشويش الخاطر يا بن طرابيش مسبب لا ثوبك تغشيش على 16 الشطاوي عالج ما باش اللي كان يلاقي بالعيش خداها فلاش خدودك ينشد عش الواش تعالي ونجري بشواش تعالي ونجري بشواش تعالي ونجري بشواش الخاطر شاش تكلم لا خف ولا طاش تعالي ونجري. تقوليش بعيد تعالي ما تقوليش بعيد تعالي ما تقوليش بعيد على شبح عيونك يا ريد ريافي كل نهار يزيد وما ياباش عزايم فيا ما خلاش. عاش على شانك يا جوف الجيد، ذبحتك باش وندفع بالشيك وبالكاش، تعالي ونجري بشواش، تعالي ونجري بشواش، تعالي ونجري بشواش، الخاطر شاش تكلم لا خف ولا طاش، تعالي ونجري. جري تدريج تعالي ونجري تدريج، تعالي ونجري تدريج، كما ضابط يوم التخريج، عليها مفوجتي تفويج بدون نقاش، ندادك من هالردع 12 اللي طالك خوج تخويج، بنا الحياش تنعوش ما يبيش معاش، تعالي ونجري بشواش، تعالي ونجري بشواش، تعالي ونجري بشواش، الخاطر شاش تكلم لا خف ولا طاش، تعالي ونجري. تخليش الليل تعالي ما تخليش الليل، تعالي ما تخليش الليل يفوت على المشتاق طويل الدنيلي، يا عوم الجيل ثقيل عطاش، خذاهم من دفوة فتاش، لقيتك والسود ملابيل هذا برشاش، جبت مرة في يوم الطاش، تعالي ونجري بشواش، تعالي ونجري بشواش، تعالي ونجري بشواش، الخاطر شاش تكلم لا خف ولا طاش، تعالي ونجري بشواش، تعالي ونجري بشواش، تعالي ونجري بشواش، الخاطر شاش تكلم لا خف ولا طاش، تعالي ونجري بشواش، تعالي ونجري بشواش، تعالي ونجري بشواش، الخاطر شاش.